راك خويا لاباس؟ خويا bien، رانا عندنا الزيز، الناس مكرمين. الله يبارك. واش من ولاية انت خويا؟ ولاية 57، ولاية المغير. الله يبارك، مرحبا بك. رانا مع عمي حسين اخويا، ناس مكرمين، ناس ربي يبارك. الله يسلمك. رانا نفوتوا عندهم في vacances مليح. عجبك الحال bien؟ Bien، رحمه ربي يا خويا. الحمد لله. اول مرة تجي ولا جيت من قبل؟ لا، جيت من قبل. عجبتك هنايا زياما les grottes؟ زياما مليحة، العوينات، ال plage، الدعوة كل محترمه، الامور واضحة مليحة. الحمد لله يا خويا، مرحبا بك. بارك الله فيك. الله يسلمك. صحيح. انت من مغير ولا؟ انا من بركة. من بركة، الله يبارك فيك ان شاء الله. واش ça va؟ والله غير رحمه ربي لاباس، ça va. جينا روعه، رحمه ربي، جينا نفوتوا في ال vacances هنايا ويسمى نحوسوا مناظر خلابة روعه طول، يعني ما شاء الله. واش البلاصة اللي عجبتك شابه ولقيت راحتك فيها هنا؟ والله هنا جيجل كاين العوانه، كاين زياما منصوريه، كاين كل البلايص، يعني ما شاء الله. موالف تجي انت من قبل الجيجل ولا؟ 2019. الله يبارك، ما شاء الله ما شاء الله. المرة هذه جبت العائلة وجيت. جبت العائلة وجيت ان شاء الله. يا خويا مرحبا بك، ربي يستركم. ان شاء الله، بارك الله فيك.